مساكم حلو بنات. طبعا بنات امبارح وعدتكم خبر وايد حلو حقكم وراح يسعدكم ان شاء الله. طبعا بنات كل بنت اكيد انها هي مبدعة، بس ما جت لها الفرصة او ما عرفت الجهة الصحيحة اللي تروح لها وتوصل لاهدافها. انا متأكدة ان في بنت بيتها موجودة مبدعة وتبدع بشعر بناتها خواتها، لكن ما جت لها الفرصة. أنا متأكدة أنها تبدع وتبين. أنا متأكدة أن في وحدة بصالون تشتغل وما جت لها زبونة لأن ما وصلت فكرة إبداعها للزباين وما عندها قدرة الإعلان اللي تسويه. طبعا في بنات ما قدروا يوصلون فكرتهم. مثلا إذا أنا وصلت فكرتي حق البنات أو الشركات، أو صار في لي عروض إني أكون مدربة شركات، لأن لعدة أسباب: السفر، وجود صالونين حق أمي وأنا صغيرة، أختي فتحت صالون قبلي، فكل هذا عطاني مجال اني اجمع خبره ومعارف وشركات وانك توصلين. لان اليوم انت اذا تسبقين وتسحبين من الشركات اكيد الشركات يسالون عنك او تسوين علاجات. طيب فاحنا قلنا ان في بنات مبدعات لكن مو عارفه وين تروح، ودائما تروح اماكن وتقول تفشل فيها، اما لدروسها اللي مو صحيحه، طبعا اما لدروسها اللي مو صحيحه، اما اللي ان تكون اللي تدربك تبي ما تبي شهرين وتطلعين لانك فاهمه، وكثير هذا عشان كذي من صالونات امي وصالون اختي الحمد لله صار لي صالونات بكل مكان، واليوم صار لي اكاديميات. الحمد لله انا بوصلك، ببشرك راح اوصلك. كان مطلوب مني دورة معالجات، الحين بقول لك دورة، بس مو دورة طبعا هو مسابقة بس راح تاخذين فيها دورة مدربين علاجات. تخيلي انت كنتي تتخيلين انك كنتي تبين تصيرين خبيرة علاج، اليوم انت مدربة نفسك. راح يكون فيها حكم دولي عربي، حكمين أوروبيين دولي، وحكم برازيلي، والحكم الأخير أنا من الخليج حبايبي. يعني في استمارة راح تقدمينها وتكتبين كل بياناتك وتقدمين فيها هويتك حق كل دولة. أنا قاعد أتكلم بنات انزين الدول العربية والخليجية، وخصوصا الدول اللي راح ينزل فيها الشركات اللي فيها الكهرمان. طبعا بنات الأكاديمية البرازيلية هذه مسوية مسابقة، تبي مدرب بروفيشنال أول راح تدربه، طبعا مو واحد، يعني إذا قدم 100,000 راح ياخذون 100 حسب كل دولة. مثلا دولة الكويت مثلا ياخذون 50 بنت، مثلا السعودية ياخذون 100، الإمارات حسب الإمارات 50، عمان 50 كذي، عندك مصر 100، فحسب كل دولة. طبعا الاستبيان راح تقدمينه، هذا الاستمارة اللي راح تقدمينها على اساسها كلكم راح تدرسون علاجات. يعني ما في بنت ما راح تدرس، لاني انا قلت حق اللجنه احنا ظلم علينا يا بنات ان نجيب بنت ونقول لها يلا روحي قدمي ونخليها تقدم امتحان وهي ما تعرف. يعني حتى ممكن في اشياء هي كانت تستخدمها، لكن الاكاديميات التأسيسية مالت العلاجات عندها المعلومة خاطئة. فعشان كذي راح تتدربين تدريب مدرب علاجات، بعدها راح تدشين اللجنة، وبعدها في تصوير احترافي لك كامل انزين. وهو برنامج كبير اكيد راح ينزلونه، وراح يكون بالتلفزيون وبجوجل بنات باليوتيوب. في ساعات بنات تقول لا انا ما ابي انزل ضمن المسابقه لاني انا اسرتي ما تسمح لي اطلع في جزء خاص تحكيم نسائي، انا وحكمه دوليه ايطاليه
راح يكون من ضمن الجهة اللي ما تبي تطلع أو تنشهر بس تبي علم وتكون مدربة. اللي راح تفوز بعد التدريب والفيديوهات والتطبيقات ونخليها تشرح لنا هي كمدرب، فاللي راح تفوز بنات يعني راح تاخذ أكثر احترافية دورة وتكون مدربة كهرمان، لأن كل دولة فيها منتج الكهرمان راح يكون فيها أكاديمية. الأكاديمية هذه محتاجي لها مدربين. نقول أنت ما نجحتي خذيتي دورة وإعلانات لك وشفتي مناهج أوروبا وتعرفوا عليك، الشركات الثانية راح تدورك. لما ينزل منتج ثاني KHPH راح ينادونك تدربينه وتمسكينه. تحتاجين ما تحتاجين احد يدربك بعد علاجات، خلاص انت فهمتي لانك انت المدربه وانت تعرفين شلون تقفين نفسك. عرفتي؟ كل هذا برسوم ما يتعدى 10 دنانير كويتي الى 40 دينار كحد اعلى حاطينه. يعني كحد اعلى بنات من 10 الى 40 دينار حاطين هاللجنه انه كرسوم اشتراك بالمسابقه مع الدورة اللي راح ياخذونها. لأن أنا قلت لهم ما يصير تقدمون امتحانات وتقدمون عروض والبنات ما يعرفون معنى العلاجات، أو في بنت تعرف بنت ما تعرف، بنت تخطئ بمعلومة. احنا لازم نأسسهم، واللي يقدمون الاستبيان هذا الاستمارة لازم نأسسها وبعدين تدخل على اللجان وتمشي بالبرنامج. يعني بحدود 100 إلى 500 ريال، هذا أعلى حد، وإن شاء الله يكون 100 ريال بنات. طيب بهذه انتي عملتي لك فيديوهات تدريبية، انتي العالم شافتك من كل دول العالم شافوك، انتي وصلتي وإن شاء الله انتي واصلة على طول. فباختصار الموضوع، باختصار حبايبي، انك راح تكونين بقيمة 100 ريال 10 دنانير كويتي إلى حد أقصى 500 ريال سعودي طبعا. راح تكونين ماخذة دورة شاملة علاجات وداشة مسابقة بين حكمة دوليين عربيين أوروبيين وبرازيليين وأنا خليجية انزين، وراح تنشهرين وفي بعد أكيد جوائز. لكن بعد ما تخلص إجراءاتهم إن شاء الله وياخذون الأذونات حسب كل دولة راح أنزل لكم شنو الإجراءات. موفقين حبايب قلبي، إن شاء الله أنتوا استانستوا بهالخبر وأنتوا كنتوا ناطرين دورة علاجات. الحين دورة مدربين علاجات وببلاش، يعني ببلاش، بلاش يعني عندنا يعني بدون رسوم، بس رسوم اشتراكك بالمسابقة. لأن طبعا بنات الحين راح ننتظر بس تخلص إجراءاتهم الشركة وتاخذ الأذونات وراح ينزلوا لكم إعلانات. بس أنا حبيت أقول لك على أساس سواء أنت ببيتك عندك صالون، أنت خبيرة، أنت ربة منزل، اللي تصيرين شنو وظيفتك، تقدرين تشاركين وتقدرين تفوزين. يعني باختصار مسابقة قبل هذه المسابقة الدولية أنت راح تدرسين كل أنواع العلاجات، وللشعر الفروة كل أنواع العلاجات، للشعر مطاطي مو مطاطي، فرد، تمليس، يوكو، كل هذا راح تدرسينه بمنهج قلنا عربي إيطالي برازيلي أكيد خليجي زين. فبعدها راح تمشين بالإجراءات. خلصتي مسابقة وفزتي راح تدرسين دراسة أكبر احترافية وأكثر، لأنش راح تكونين مدربة الكهرمان. موفقين حبايب قلبي، إن شاء الله وصلتكم المعلومة، واعتذر عن الصوت وحبيت إني أطلع لكم بدل ما أكتب، لأني كتبت كثير حق بنات وما قدرت أكمل. موفقين حبايبي. بالنسبة لمدربة أونلاين بنات كثير يتني استفسارات عليها. أنت لما تكونين مدربة وفزتي مدربة وأنت ما تبي تطلعين من بيتك، فأنت راح تدربين أونلاين من بيتك، وبعد ما إن شاء الله حتى تخلصين من المسابقة وتفوزين من ضمن لجنة التحكيم، أنت راح تدرسين أكثر احترافية بعد،
وكثير مفاجآت. طبعا أنا أعطيتكم رؤوس أقلام، لكن في لستة كاملة مكتوبة وكثير راح تعجبكم بنات. موفقين حبايبي. طبعا كلمة أخيرة، إن أنا داعم لكم حبايبي، وأنا أتمنى ليش توصلين وتكونين أعلى المراكز، بس بالعلم وبالخبرة. وحتى في بنت كلمتني قالت لي استاذة أنا يعني كأسلوب ما عندي، لا تحاتين، احنا راح نساعدك، حاطين حتى مدرب أو حاطين لك مدرب أو مدربة حسب الدولة. زين يعني مثلا في دول عربية نحط مدربين، في دول خليجية نحط مدربات، راح يدربونك الأسلوب، الشرح، راح تاخذين فيها شهادة، راح يكون تصوير احترافي، وراح نشجع حتى بنات اللي يبون التصوير والإخراج اللي يدشون معانا حياهم الله بالبرنامج بعد ما ينزل. موفقين حبايبي. فإن شاء الله لا تحاتين أي شيء، راح تلاقين إني أنا حلتها لك حبيبتي.